السلام عليكم. ديديكاس لخويا اسامه من غار جبيلات. يا خويا نتمنى لك الخير والله يعطيك الصحه وبارك الله فيك. انا جيتك من هذه البلاصه حتى المسيله باش تشوف انا البلاصه اللي انا فيها هنايا ولا تنتهي الحياه. ها هما شنو امي ولا باي باي. ها هما شنو دوك السلام. اعتذر على السياره اللي بدلناها خاطر راهم فيها شنو بزاف وانا عندي كاب دو. نحييك من هذا المكان لانك استاذ تاع تويوتا ماشي مصلح فقط. نتمنى لك النجاح والتوفيق ان شاء الله والخير والله يعطيك ما تمنى ان شاء الله والله يكمل لك كل امنياتك ويحفظ لك العائله ان شاء الله وبارك الله فيك.